السلام عليكم، اهلا وسهلا، مرحبا بكم، صحة رمضانكم. Voilà، ان شاء الله تدخلوا بقوه. انا حندير لكم دوك وصفه تاع تشاراك. جاتني commande تاع تشاراك، راكم تعرفوا la période تاع الختانه تاع. Alors هذه c'est pour une cousine. Alors راني حنبداه. اللي يحب يدخل مرحبا به يشوف la recette. حاجة وحده، ماشي دوك اللي حن façonner، انا نخليه يريح برك باش تشوفوا الطريقه، ومن بعد كي نروح je vais le façonner بالك في السهرة تكملوا معايا. Alors vous partagez le temps de commencer. راني شوية مبحبحه. Voilà، j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم كامل. Alors وصفه تاع التشاراك، وان شاء الله تصيبوها في العيد وتجربوها، بزاف هايلة، ونحط لكم كامل الطرق باش تنجحوا فيها. Alors ادخلوا بقوة باش نبدا. بسم الله. Alors parce que je tarde pas, j'ai d'autres choses à faire. مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير كامل. راكم تشوفوا، ما كوش ت commenter، ومش عارفه ولا راكم تسمعوني ولا لا لا. Au moins des petits cœurs ولا des j'aime باش نعرف معكم. Voilà، هكذا très bien. برك vous commentez ولا راكم معايا ولا لا لا. مريم ازم، ازول ازول فلاون، مرحبا يسون. ام زكريا مرحبا كامل. ياكو تلحقوا غدير سهيلة سلام غدير، c'est ça. Alors on va commencer ان شاء الله. هاد الوصفة ناجحة مليون بالمئة، وان شاء الله ديروا كامل تشارك في دياركم في هاد العيد. انا قلت لكم جاتني une commande المختن، ان شاء الله ربي عقوبه لزواجو كيما نقولوا. سليمة سلام، سليمة مرحبا بك. Alors est-ce qu'on commence ولا لا لا؟ انا je commence. فاطمة الزهراء، شاف نجاة، ربي يحفظك ويفرحك ويسترك ان شاء الله حبيبتي ان شاء الله. زهراء مقران، ازو النجاة، حمدانكم، الله يسلمك chef cuisine، مرحبا يسون. Alors vous êtes prêtes pour le تشاراك؟ سعيدة لو باد، واش رايحة تواسي؟ انا حنواسي le تشاراك، le تشاراك العريان. رانا معاك، مرحبا بكم. برك vous partagez هكذا شوية من داك. انايا مانيش face la caméra، ce qui fait je viens de côté باش نقرا. Alors انا نبدا، واللي دخل مرحبا به. انا حنعطي كامل les astuces واش نسحقوا للتشارك تاعنا. عندنا sucre glace، راكو تشوفوني راهو ما je l'ai pas encore tamisé كيما كنتو تشوفوه. Voilà. السلام نجاة، سلام. Est-ce que je commence؟ سعيدة لو بعد، ربي يعاونك ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. Donc on va commencer. Vous partagez si vous voulez هاد le live. علاش؟ شوفوا كيما اللي حندير لكم صدقه جارية عليا، بجميع اللي ت partager صدقه جارية عليها، تدو حسنه في هاد العواشر. مع هاد الريح راهو يصفر. Alors je commence بربي. حورية مرحبا بك حوريه، coucou، كيش راكي؟ Ça va bien حوريه؟ انا حندير لكم تشارك اللي تحبيه. سلام، واش راح ديري لنا الوصفة اليوم من فضلك؟ وهل تخلي ال live محفوظ ولا باش ولا نخليه؟ تقعدي تروحي ما كي نكمل نشوف، j'ai pas encore décidé. تشارك العريان بلا بيض، البيض non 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 non، اقتصادي وهايل وبنين. عندك في la dorure اللي ندير هذاك. Alors je vais commencer. Donc شوفوا لا طلعوا les commentaires ما قريتهمش، نقراهم ومن بعد يا خي. وردة، ça va؟ دليلة de Marseille، bon merci دليلة، مرحبا بك، مرحبا بك. ناس فرنسا، ناس كامل اليوم يدخلوا معنا، ان شاء الله لطيف ربي يحفظك جماعين. برك vous partagez. واش قلت لكم انا، اني c'est une recette gratuitement لله في سبيل الله، يعني دعاوي الخير في هاد العواشر، وانتم من جميع لي ال partage elle va تدي الاجر معايا. هذا واش نقول لكم انا. Je suis avec toi، على بالي حورية toujours avec moi. راني في البوس مانيش قادرة نشوف هذا المكان. Bon، تقدري تشدي الحلوة parce que ماهوش يبان، مانيش مبانه. Alors je vais commencer mes chères dames. Donc راني de profil، يعني sur le côté، وان شاء الله les prochaines vidéos نعود كي نديرهم تشوفوني نعود نقابل الكاميرا ونخدم ونهضر معكم. ربي يفرحك في ولادك ان شاء الله حبيبتي. Alors on commence ou pas؟ اهلا شاف، اهلا عادل ايمن، c'est ça عادل؟ Donc je sais pas ولا راجل. ولا مرا ولا مرا سمات ولا على ولادها هادوما، je sais pas. عاود يقولنا parce que كاين un certain عادل معنا في سميره ولا هو. بسم الله نبداو. واش عندي؟ الوصفة تاع التشاراك، وان شاء الله تنجحوا كامل فيها وتبعوني. عندي sucre glace، شوفوا، je l'ai pas encore tamisé، راهو هكداك حجرات من ال paquet. انا نصفيه، هاكو تشوفوا، درت نص كيله هايليك. بسم الله. Déjà كي خبطتو، والكيله تاعي هذه شوفوا كبيره، حنا كيلت بهاد le bol parce que la quantité تخرج لي. نسحق انا 41 حبه. بسم الله. وانا je suis le genre اللي ما نحملش sucre glace في يديا. Je vais la tamiser. و les commentaires كامل يطلعوا، ومن بعد نعاود نرجع لكم على الاجوبة تاعكم. وهذا شريتو البارح، هاد sucre glace جاني شغل حجره. Alors واش طيبتو الفطور؟ واش راكو دوزنو؟ نقصرو شويه، ماشي غير حلوة حلوه. هاي j'ai tamisé يا اخي. دوك هنا تبعوا معايا مليح واش راح ندير. نحكم السمن ديالي، شوفوا راهي ملبطه يا اخي، عاد نقول لكم انا ملبطه. لا هاي لك elle est ramollie، طرية. ها راني نجبدها من la boîte، vous voyez. شوفوا شوفوا كي نقول لكم une mesure تاع السمن ramolli. هاي لك، دوك انا نسي نسقمها. شوفوا نحكم la spatule، je fais ça. وحبيت نقول حاجه، ربي يسامحها وحده، elle a pris mes photos تاع المقروط، elle les a publiées comme si تاعها. وهذه قرات عندي، c'est une stagiaire، و sincèrement ما نكذبش، راني صايمه، ما قراتش المقروط، قرات autre chose. Mais n'empêche راح تقري المقروط dans une école، ربي يبارك لك وربي يفرحك. Pourquoi tu prends les photos تاوعي و publiاتهم في هذيك l'école وقالت لهم مادام قروطي وحتقريه والناس حتقرا وهما مقروط في التصويرات ديالي، واش حتقري حاجة تاعها هذه؟ يا ربي سامحها، هي حتقري dans une école. J'ai publié la photo تاع l'école و j'ai publié. ربي دوك انا نروح نماركي ونروح نقرا ومن بعد ما نسمش المقروط هذاك، malgré تجيبيه بصح حطيت صورتك، ما تحطيش صورتي. هذا واش حبيت نقول. شوفوا كيفاش ندير mesdames، هاي لك une mesure à ras، هاكو تشوفوا راهو en pommade ملبطه. ها il faut faire du bon travail، il faut travailler حاجة شابه. هاد الزايد هذا نرجعو في la boîte. Les cœurs، الله الله يعطيك الصحة شاف، ربي يقدرك ورده. ميرسي حبيبتي، ربي يحب قدرك حتى نتوما. وما قلتوليش واش طيبتو، واش راكو توجدوا، vous me donnez une idée parce que انا مازال ما دوزنتش. Voilà هذه هي الكيله، هاي لك كيله تاع سمن ramolli، درنا نص sucre glace. ولي يلحقوا ولا شفتوني انا ما جاوبتش، نتوما كتبوا لهم، اللي نتوما vous parlez بيناتكم. سلام، يعطيك الصحة اختي، الله يسلمك. نجوى نجو تاع c'est ça اسيف. Bon كاملة كنت تلحقوا، مرحبا بكم. Bon هذه هي la mesure. انا j'ai pris le grand bol هذا به اللي كيلت. هاي لك شوفوا الخدمة تاعي كيفاش نخدم. قلت لكم les commentaires هاكو سمعتوني، اللي تدخل قولوا لها واش انا نديرو s'il vous plaît. و comme اليوم راني وحدي، ما كانش اللي يقرا لي les commentaires. هاي لك بسم الله، شفتو نحيتها كامل. ها بزاف اللي يخافوا تشارك. هاي لك الوصفة الاصلية بدعاوي الخير. شوفوا هذا دوك نسحقو pour autre chose، نمسحو، نجيب un papier essuie-tout او قدامي هنا باش نكيل به la farine. بسم الله ولا نقصرو. سلام شاف، انا درت طاجين الكفتة قسنطيني مع شربه فريك. الله يبارك الله يبارك بصحتكم. واش فيها؟ مقروط عاصمي منقوش برك كيما زمان عادي، ما فيه حتى. حاجة جديده. والله ما فهمتك انتيا، نشدك. واش فيها مقروط عاصمي منقوش برك؟ ما فهمتكش، عاودي فهميني واش حبيتي تقولي من هاد الهضره. تعيشي قلنا هاد العجينة واش نقدروا نخدموا بها كامل، ربي يحفظك. شوفي التشارك تاعها ما شاء الله، هاني مسحتها، شوفوا مسحت كاملة ديك la mesure. هاي ديك نحطو هنا. Bon، هاكو تشوفوا واش درت. نحكم ندير la vanille، انا نحب la vanille، من عشاق la vanille، ونزيد ندير قريصه تاع الملح. هيا طلعونا le live، هكذا نبدا معكم حلوة العيد. يا اخي je vous ai promis. وشوفي والله مازال ما درتش فطوري، كنت قادرة نديرها وحدي. شوفوا قريصه تاع الملح هذيك يشيق. قلت لنا هاد العجينة واش نقدروا؟ دوك نقول لكم حبيبتي، دوك نقدروا. انا درت الحريره، بصحتك حبيبتي، بصحتكم. Voilà، هاوليك المزهر. ودوك نبدا نخدم. درنا كيله تاع السمن ramolli كيما راكم تشوفوها، نص كيله تاع sucre glace، la vanille، قريصه ملح. ودوك شوفوا شحال ندير. شوفوا ما نوسخش كامل يديا. شوفوا بسم الله، ندخل هذيك السمن. شوفوا هاو عليا. Alors راهم يطلعوا les commentaires، مانيش حبست هنا. حطي لنا المقادير. ما نقدرش نحط المقادير، نتوما المقادير بيناتكم كتبوهم، انا نعطيهم بالفم parce que لو كان نزيد نكتبها لا ما نكملوش. كتبوا وحده فيكم تطوع وربي يجازيها ان شاء الله. سلام، تعيشي نجاة، عاودي لنا les mesures. D'accord، درت بهاد الكيله هادي، بهادية، c'est un grand bol هدايا. هذا والله ما jamais كلينا فيه ولا تاع tisane زعما، يعني صبت خدمت به. عندي هذيك الكيله عمرتها بالسمن ramolli طرية، و le live ومن بعد دخلي تشوفي. ودرت نص كيله sucre glace، ودرت la vanille، ودرت قريصه تاع الملح، وراني نخلط. شوفي دوك نديرها en pommade، نتوما روحوا غير بشويه. و c'est un plaisir كي نكون نخدم معاكم هكذا، c'est un plaisir. هذه ان شاء الله مولاتها تفرح بهم. واللوز هاو مرحي، دوك نوري لكم كيفاش ندير اللوز. سلام مدام نجاة، ميرسي. سلام ام نادر. La marque du سمن s'il vous plaît. شوفوا السمن وهادوما انا je donne pas de marque. دوك نقول لكم علاش. حنا دوك السمن كان une ou deux marques اللي راهم يدوروا في اللي درتيه، les marques اللي راهم اللي تخدمي به وتبعي طريقه تنجحي فيها. شوفوا واش راني ندير، بسم الله. راني نخدم en pommade. Bon الله يسلمكم، دعاوي الخير بركة، دعاوي الخير، c'est tout ce qu'on cherche حنا. بسم الله. شوفوا بعد ما دخلت مليح هذاك السمن و sucre glace، la vanille وقريصه تاع الملح. دوك عندي هنايا la farine. Bon هاد le bouquet تاعي à chaque fois نوريه لكم، نحبو، c'est un porte-bonheur، le plaisir pour nous chers. الله يسلمك، نهديه لكم في هذا رمضان. دوك هنا عندي la farine. Bon je sais pas نرفد واش نرفد واش ما نسحقش باش نكملو. دوك تبعوا معايا واش راح ندير. بسم الله. الفارينه نستناو دوك تشوفوا، نوريكم برك الفارينه كيفاش نديرها. Il faut avoir l'espace. هاي لك شوفوا الفارينه، بسم الله. نكيل وحده parce que 3 mesures de farine à ras كيما درنا مع السمن. بالكم راني صايمه وهذيك la poudre تاع الفارينه تدخل لي. بسم الله. شوفوا هذا هو نقولوا à ras rasé. هاي لك هاي لك، هادي c'est une mesure. حنا نديرو 3، تبعوا معايا ان شاء الله تكفيني برك هاد الفارينه. هاي لك نرميها هنا. الفارينه elle est tamisée يا اخي، انا كي نشريها في le paquet قبل ما نديرها في البلاره ولا النواسي je l'ai tamisée. شوفوا ندير la première mesure، نزيد la deuxième. Est-ce que عجبتكم الوصفة؟ ربي يحفظك ويعاونك اختي. والله غير خممت فيكم، علاش بزاف اللي ما يقدروش se déplacent. ولا كيلا سمن بحرارة الغرفة، voilà، كيلا سكر ناعم. لا لا، ماشي كيلا، نص كيلا، نص كيلا sucre glace، نص كيلا، كيلا تاع السمن، نص كيلا sucre glace. Sinon هكذا راح نديرو. على بالكم هي تروح على جال الريحه، الانترنت. مالك هادي c'est la troisième. دوك نوري لكم، j'ai rien encore fait كي تكوبات. Sûrement un signal. وصفه تاع واش؟ قولوا لها تاع تشاراك. شوفوا، سينياليو، حنا نسينياليو من عند ربي سبحانه. اللي يحب يسينيالي سينيالي، تاع ربي اللي واعره. علاش انا واش انا نديرو؟ انا نغنو ولا يا اخي انا نديرو في كاطو. غنعطيكم وصفه الله الله للعيد، العواشر. اللي يحب يسينيالي سينيالي. هايليك هنايا la troisième، بسم الله. ها هايليك ce qu'on appelle arat. Est-ce que vous avez vu؟ هايليك نزيد، دوك تشوفوا، دوك نحي هدايا. C'est bon، la farine راني كملت بها، نحيها. هايليك راكو شفتو، هاي الكيله الاولى، هاي الكيله الثانيه، وهاي الكيله تاع هذا. وين لحقت؟ واش راكي تخدمي ياسمين محمد؟ انا نديرو تشارك العريان. هاي la troisième mesure. دوك هنا ندخلو يدينا. هذا c'est bon، le bol راني خدمت به، c'est bon، نحطو de côté. بسم الله. انا مازال ما طيبتش، عندي شوربة تاع البارح. انا حندير un poulet في اليوم، نطيب بالدجاج، ال poulet تمتم يطيب هكذا. بسم الله، حنبدا يا اخي. Alors c'est n'importe quoi، ربي يهديهم، ربي يعاونك نجاة. ميرسي حبيبتي. نقدر ندير بنفس الوصفة تشارك المسكر؟ هاد la recette دوك نفهم لكم علاش، واش نقدروا نديروا بها، واش ما نقدروش نديروا. برك انا شوفوا les commentaires، مانيش نقرا. بسم الله. هاد le bon geste que j'adore هدايا، شوفوا، صدقوني نحس روحي راني نهضر مع la pâte هكذا، راني نبسس فيها. شوفوا ما شاء الله، ريحة la vanille والصيام، واش نقول لكم. بسم الله، ناوليك شوفوا واش راني نخدم. بالك راني هكذا وندبر راسي ونقرا. ام هبه، السلام عليكم، تعيشي شاف، نسيت الملح، واش نقدر ندير؟ نسيت الملح. ما يضرش الملح، ما يضرش. Bon، شوفوا، الملح يعطي une belle coloration le gâteau تاعنا، يشد لنا، c'est un fixateur، c'est un fléau bien sûr. يجي هايل. ولا نسيتيه تقدري، ولا كملتي كامل la pâte، خلاص. هاي ليك، زيدو بارطاجيونا، تدو دعاوي الخير. ولا مي سينيالي، قلت لكم احنا نسينياليوهم لربي سبحانه، ما كاش قدر ربي. Parce que انا je vois pas مرا كيما انا، كيما هي تسينياليني. ديري كيما انا وعلمي، حليها كامل عندنا portable وبداي. Si tu veux même دي هاد la recette وحي قريها. C'est du n'importe quoi. ربي يهدينا ويهدي كامل. Voilà، الله يبارك، الله يبارك. هاد la pâte تجينا ما شاء الله. وشوفوا، j'ai préféré قبل ما دوزنو باش تدخلوا كامل انا باش نصيب الوقت. ها هذا هو التبساس، وشوفوا راهي comme un sable. هذا اللي حبيت نوصلكم المعلومه. نعاود نعطي لكم، قلنا كيله تاع السمن ramolli من البيدون الكيله، شتوني كيفاش j'ai rasé. زدت نص كيله تاع sucre glace tamisé، زدت معاها قريصه تاع الملح صغيره، زدت la vanille، وراني مبسس. ها شوفوا واش راني ندير. وهاد la quantité تخرج لي حتى قريب 40 حبه. La mesure اللي درت بها تخرج لي 40 حبه. هاي لك، انا parce que نخدمو في السهره، نحب نشمخ كلشي، نديرو دوق. Même نتوما ماشي يعني تبللوا منا، تواسو منا. La pâte elle doit se reposer. وشوفوا لا باتت ليلة كاملة c'est encore mieux. شوفوا واش تحصلنا. ها elle est sablée. ها راني نعطيكم كامل الطرق. نينا منى، ان شاء الله بخير، ممكن تعاودينا الوصفه؟ راهي مكتوبة نينا، وان شاء الله دوك نعاودها لكم au fur et à mesure. هنا عندي المزهر، انا نخدمها غير بالمزهر. الله الله، المزهر حنا في ال Chambre 9 في l'usine. واش نقول لكم، هاي بسم الله، هاني نبلل فيها. وشوفوا كيما يقولوا، je vais هاني نشوفوا، شوف واش راني ندير. شوفوا واش نقول لكم، الريحة نبعتها لكم. والله غير مش عارفه والله، الصيام اللي اثر، كي نكونوا صايمين نشموا هاد الروايح la vanille، parce que هاد الريحة صح نشموها كي نكونوا فاطرين، mais كي نكونوا صايمين c'est beaucoup plus. Voilà، شوفوا كيش راني ندير. شوفوا، مانيش نعجنها، je ramasse. شوفوا، je ramasse. ربي يجازيك اختي. بزاف اللي بعثوا لي قرينا في هذا. لا، ما عندي ظروفي الخاصه، فهمتوني؟ هايليك، ربي يقدرنا كامل. شوفوا هكذا، دوك نعطيكم السر لنجاح وصفة التشاراك، السر باش تكونوا vraiment. نبسس العجينه. شوفوا شوفوا، مازال راني نبسس المزهر. شوفوا مازال، parce que على بالكم السمن كي يذوب، plutôt كي يبرد يعاود يجمد. ها شوفوا واش راني ندير، راني نطلع. شوفوا، normalement حورية قريتيها وخاطي لهم شحال جابنين. شوفوا، حنا دوك نديروها، والعشيه بربي ندير لكم واحد زوج ولا ثلاث حبات، يعني كي مور صلاة التراويح ومور الفطور. هاي لك، شوفوا كش راني ندير، هاني نرفد ونحط. انا ما نعجنهاش. شوفوا شوفوا، حتى تاخذ لنا une belle couleur. شكون بحالكم؟ الله الله، راكم في دياركم في هذا البرد و la recette تلحق لكم. شكون بحالكم؟ انا c'est un plaisir. شوفوا، c'est une recette d'un chef كي يمدها لكم يعطيها لكم من قلبه، وراهو كما قال انا نمدو حاجه. شوفوا، خليني نرفد، je ramasse la pâte ونحطها. شوفوا، الله يبارك راهي. دوك ندير لكم un test باش تعلموه. شافت خليت déjà la pâte تبات، mais هذاك السمن يعطيك يخرج. وين خليتها تبات؟ لازم تخليها تبات فريجيدار يا خي، تخليها تبات frigidaire، parce que كي تكون طرية بزاف، دوك ما نقدرش نخدم انا تشارك بهاد la pâte، impossible، elle est trop trop طريه. شوفوا شوفوا، ممكن نحلها. شوفوا، الله يبارك. شوفوا دوك واش ندير، je vais faire un test يا خي باش نشوفوا la pâte تاعي. ونشكر، كاين بزاف اخوات، يعني كي ندير un live عادو يدوا la recette ويعاودوا يديروها، يقريوها، c'est un plaisir. ممكن في فرنسا mais يديروا les recettes تاوعي. كاين وحده بعثت لي، قالت لي ولا معليش، قلت لها avec plaisir. قلت انا c'est un plaisir كي يدخلوا لك الغاشي وتقري، فهمتي؟ كل واحد علاش انا نديروهم، منها تتعلموا وزيدوا تعلموا. انا حاجة انا je suis la gagnante، راني رابحه. Bon، je prends هاد le boudin. شوفوا مليح واش حندير، نحلو هكذا من la pâte وندور. Je fais هاد le test هكذا. شوفوا، شوية مشققه، نزيد لها شوية شوية مزهر. هذا هو le test تعودوا ديروه، ترفدوا من la pâte و faites ça هاكيك، دوروا و faites ceci. شوفوا، انا نزيد نبللها شوية parce que السمن دوك غير، ومن بعد نوزنوهم وندير لكم la pâte العقدة تاع اللوز. مش عارفه ولا تحبوا نديرها لكم ولا لا لا. Donc si vous voulez que je la fasse، دوك قولوا لي. المزهر نزيد شوية parce que دوكا نحطها فريجيدير. بسم الله. شوفوا كيفاش نحل انا هذه خدمتي. شوفوا هكذا باش يدخل لي كم هذاك المزهر. شوفوا هذيك شغل نقطع فيها هكذا، من بعد je vais ramasser. ها وشوفوا، elle change de couleur، تكون blanc، يعني dans هكذاك شغل صفرا jaune، وترجع لي دير خيوط بيوطه. هذوك الخيوط بيوطه هما اللي يخليوها. La marque de la farine، s'il vous plaît؟ شوفوا، ومن بعد في Messenger ولا نعطيكم les marques هكذايا en direct. Je donne plus de marques، على بالكم نديرلهمش la publicité الاخر. ومن بعد هكذا في Messenger ولا بعثوا لي، نعطيكم les marques هكذا en direct، parce que les lives يقعدوا وما نحبش je donne pas هكذا des marques في. Voilà، شوفوا، الله يبارك، la pâte شحال شابه. نعلم لكم طريقه. هيا اليوم تدو كامل الاسرار تاع مدام نجاة. Oui، faites-nous la farce، s'il vous plaît، merci. الله يسلمك. ها oui، وريها لنا. ما قلتوليش عن فضلك دير العقدة مازال. D'accord، دوك انا واش ندير؟ انايا الحبة تاعي نحبها كبيره، même اللي كومونداتو ما تخدم عندي تحب الحبة كبيره. واش ندير؟ نوري لكم الطريقه. بسم الله، نجيب الميزان ديالي، تعرفوها بالك هاد العفسه. نجيب الميزان. Bon، انا الميزان تاعي باك تعرفوه il déraille كي يكون en contact مع ال portable يبدا شوفوا شوفوا تشوفوا كيفاش يبدا يكتب وحده. نسيي نوزن la pâte ونقول لكم شحال جاتني. هاني وليت شتو، c'est 40 grammes la boule. شوفوا شحال طريه، هاي ليك le temps باش ما نطولش عليكم. انا نديرها 40، هذا هو le bon travail. شوفوا دنيت شوية الميزان او ال côté، علاش؟ Parce que كي يكون les vibrations تاع ال portable مع الميزان يعطيني des fausses. هاي لك، شوفوا la pâte تاعي شحال شابه وطريه، شحال تخدمي الحبه. شوفوا ديك الخدمه، كل واحد كيفاش يخدم، كل واحد كيفاش، tout dépend على الحي، tout dépend على واحد معروف واحد ماشي معروف، كل واحد كيفاه. تخدمي في حي. Bon، انا نجيب un sachet congélation. شوفوا انا وريت لكم la pâte هاي اللي كيفاش. Signal راه داير حاله على بها ما طورناش، c'est vrai. وصفه تاع كاطو دمروا الدنيا، حسبي الله ونعم. Voilà، وكلوا ربي كيما راكم، وكلوا ربي في اللي يدير ال signal، وربي ياخذ بالحق ان شاء الله. كثروا les j'aime باه ما et voilà، كثروا les j'aime، les partages، parce que نزيدو نكملوا العقدة برك. راني وريت لكم c'est 40 grammes la boule. شوفوا الله يبارك شحال جات شابه. Je vais la laisser se reposer. دوك من بعد نكمل انا هاد la pâte تاعي باش ندوز لكم ندوزو la farce. هاي اللي انا دوك نوزن هاك، راني وريت لكم برك كيفاه. بسم الله، نحط هاد côté ونجيب نديرو la farce يا اخي. Alors كيما قالت la dame، نزيدو كثروا les partages باش ne va pas y avoir de signal. هادو نحطهم de côté. هاهم اللي انا كيفاش نخدم الخدمة تاعي propre. نزيد نحط هاد côté وان شاء الله نبدا الطريقة تاع. Est-ce que راكم واجدين باش نبداو يا اخي؟ نبيل، انا بايمي فوتخيل، الله يسلمك. انا حنبداو باللوز. واش راكي؟ واش la recette؟ تشارك العريان لهاد العيد ان شاء الله ولا حيانا ربي. وهدايا c'est pour انا نعطي لكم ليكم للعيد، وانا اللي نخدمها للسهره تاع المختن، un petit café تاع la famille. خسارة جيت retard. لا لا، ما كاينش retard. دوك تعاودي. اني حنبدا، بسم الله، نجيب اللوز او اللوز مرحي moyen او كي طعام. هاوليك كي رحيتو جوزتو في السيار. واللوز pour vous dire mes chères dames راه طلع بشلاغمو، راهو حتى ل 210000. هاوليك لا تطلع، والبارح درت لكم live، je l'ai vu. Alors كامل طلعوا، طلع كلش. هاوليك ربي يخليكم. شحال دارت الفارينه؟ الفارينه 3 كيلات. صافا درت 3 كيلات اغا، 3 كيلات يكونوا ممسوحين. Voilà، ولو كان يعني تكملوا تطلعوا الاخر ان شاء الله كاين pas mal de recettes راح نديروهم ensemble معايا ولا مع بنتي رانيا، les gâteaux simples. عندنا ان شاء الله للعيد نبداو السمانه الجايه، وكي نخدموا كيف كيف. شوفوا دوك الكيله تاعي، عندي هاد الكيله صغيرة mais انا je vais doubler. بسم الله، شوفوا الكيله تاعي، ها نخدم بيدي، n'y a pas mieux. ها اللي ما عندهاش الكوبات، اللي ما عندهاش، هاي الكيله الاولى تاع اللوز، هاي لك ممسوحه. بسم الله، نديرها وين درت الاخر بعدا باش ما نوسخوش بزاف. نزيد la deuxième كيله. انا شوفوا تبعوا معايا برك parce que درتو sur le côté. هاي الكيله الثانية وراح ندير الكيله الثالثه. وانا comme عندي هاد الكيلات ماشي كبيره، راح ندوبلي. c'est هايلك c'est هاد 3 كيلات، ومن بعد نزيد لهم السكر تاعهم، نزيد 3 كيلات واحد اخرين. و la pesée تاع la farce c'est 15 grammes، mes chères dames. هاي الكيله انا حاجة vais doubler parce que درت بزاف انا وحده. وعندي المقروط ان شاء الله كي نديرو ولا تحبوا تدخلوا بزاف الاخر باش ما يتنحاش. سيتي جا روعه، وانا راني عاودته درتو حطيته يرتاح. امينه امينه، بصحتكم. صح والله، شوفوا صدقوني غير مع القهوة تاع هكذا دوك مع من الفطور، كاين يشربوا قهوه، انا وحده منهم. تاكلي حبيبه غير خير من الطرف قلب اللوز معمر بالسكر. انا قلب اللوز ناكل منه une cuillère. شوفوا راني وريت لكم كامل. بسم الله، هاي نجيب السكر. comme درت انا j'ai doublé، راكم تشوفوا يا اخي، ها خليتهم لكم هكذا كي الجبال، وحده، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة وستة. ce qui fait هاد 3 كيلات ندير لهم السكر ديالهم. بسم الله. وحنايا toujours moins un doigt داك السكر، تعرفوا القاعده، ها كل يوم نقصوا شوية تاع السكر، moins un doigt. هايلك ما بيناتهم، هاي ليك هديه تاع هادي parce que j'ai doublé 3 كيلات سكر بكيلة تاع 3 كيلات لوز مرحي moyennement بكيلة تاع السكر ناقصه moins un doigt. دوك واش نديرو؟ ندير la vanille، la fameuse vanille اللي نحبوها كامل. هاي la vanille، نزيد شويه. اللي تحب دير le zeste de citron يجي aussi بزاف هايل. S'il vous plaît ما تحبسوش من les j'aime parce que على بالكم كيما قالت لي وحده، c'est vrai، signal كي يكون signal il faut faire des j'aime. بسم الله. حاجة وحده، نجيب المزهر parce que كملتو مع هاوليك. وانتم ما بيناتكم واش هي دير هادي، تسقسي هادي، قصروا ما بيناتكم. انا كي نكون هكذايا غافله. بسم الله، نجيب المزهر، تسمحوا لي برك نجيب المزهر parce que خلاص لي. ريحتو تعبق، ريحتو تعبق. سنعمر la bouteille ديالي. هاي ليك جبت المزهر. انا المزهر قلت لكم حنا عندنا l'usine هنا في Chaumont-Neuf. واش نقول لكم، مانيش نديرو la publicité، c'est là en plus c'est moins cher، c'est un prix هايل. شفتوا les signal واش راهم داير فينا؟ معليش، ربي يهديهم ان شاء الله، ما نديرلهمش بالشر، ربي يهديهم، ربي يهديهم. اخي انا نديرو حاجة الله الله، ماناش نديرو حاجة تاع برك vous partagez les j'aime، les j'aime، les j'aime. واش دارت طاطا مقادير العجين؟ ايه راهم مكتوبين، قالت لك voilà، répondez s'il vous plaît يا اخي، الله يسلمكم. انا شوفوا المزهر pur، هاوليك واش راني ندير. ها بسم الله، ها شوفوا شوفوا واش راني ندير. هاني هذاك السكر راني ندوب فيه مع المزهر، تسمعوا له في ودنيكم حاشاكم يغزغز كيما نقولوا حنا. شوفوا سمعوا كشاوي يطرطق، هاد الصوت اللي حبيت نوصله لكم. لو كان تدخل معنا اختي سهيلة باش ما je ne sais pas كيفاش نقدر باش ممكن هنا رانيا تدخل معنا في ال live. شفتوا كيفاش راني ندير؟ هذه هي التشارك اللي قلت لكم عليه. هذا اللوز، وزن العجينة شحال؟ 40 غرام. انا نديرها 40، تحبوا ديروها من 35 حتى ل 40. شوفوا هاد العيد صدقوني كامل تاكلوا التشارك ان شاء الله. وكاين بزاف اللي جاو داروا les commandes، يعني حبست les commandes عندي اللي يعني نخدم لهم، اللي ما نقدرش نخدم لهم عطيت لكم la recette. اخدموا. منهم اختي normalement تدخل تشوفها. وسيلة s'il te plaît، ولا راكي هنا روحي تشوفي la recette تاع تشارك، خدميها وحدك. انا نحب المراة اللي دير كاطو تاعها، sincèrement la femme algérienne quel que soit. انا كنت نخدم، j'avais mes filles كانوا صغار وكنت نخدم ونتعب، وكنت عارفو والخدمة برا ماشي سهله، وطيبي وحدك وتسكني وحدك، mais n'empêche que كنت ندير حلوتي وكنت jamais دات لي مرا gâteau، jamais jamais jamais. هي لو كان نعوجها نخسرها، mais n'empêche que هذيك الريحة تاع العيد في دارك لازم يشموها صحاب الدار. هاوليك نجيب لكم تسمعوا. راني ندوب في السكر. شوفوا، والحشوه هذه قد ما ديروها على البكري وتخلوها تريح. هذه هي. وقولوا لي، عطوني des idées واش طيبوا اليوم باش نعرف. Au moins j'aurai des idées pour demain، pour après-demain. مازال والحلوه راهي جايه. واش نقول لكم، راني حنا abandonné البنات راح يطيبوا. J'ai des commandes وعني شديت الحمد لله، واللي ما قدرتش نشدهم يسمحوا لي، parce que كلش مرتب، كلش في وقته. ما نحبش انا نشد من هبه، يعني نقعد نشد ونشد ونشد ومن بعد تيك je vais bâcler ولا non. انا نشد واش نقدر نخدم، surtout les gâteaux traditionnels تخدمهم يد وحده. انا ما عنديش هذاك اللي يعاونني، malgré البنات عندي الثقة فيهم. هاي ليك العجينة تاعنا. شوفوا، طاجين جزائري في اسطنبول. رمضان كريم حبيبتي ادميرال، ربي يحفظك ان شاء الله، ربي يعطيك ما تمناي. قولي لنا كشاي الاحوال في تركيا، كيش راهم الاجواء كما يقولوا، كيفاش راكم تجوزوا رمضان. هاي ليك، شوفوا الله الله كي تكون مخدومة مليح notre pâte، même تحليها. شوفوا واقفة على هذا هو le bon boudin. وشوفوا الطراوه تاع الحشوه تاع العقدة مع la pâte يكونوا la même consistance، هكذا كيف كيف. هاي ليك هذه هي. Une mesure de سمن ramolli à ras، une demi-mesure de sucre glace toujours à ras rasé، وعندنا 3 mesures de farine toujours rasées. Non، actuellement je suis، ouais، très bien، en Algérie. ارواحي زورينا حبيبتي. نعرفك انا ça fait 2 3 ans غير في هكذايا في التليفون. في وين exactement؟ فاطمة بالحاج، لوز مرحي مليح نقدر نستعملو؟ اه تقدري، لو كان عندك واحد اخر كميشه هكذايا شوية في ال moyen مرفوده باش ما يجيكش vraiment. هذايا كي طعام هذا راهو رحيه رحيه وحده، ومن بعد جوزتو في السيار هذاك الخشين كله نعاودو نواسيوه، وهذا هو جاي كي الكسكس. Voilà، هاكو تشوفوا العقدة شحال شابه. Donc حنايا la pâte درناها، la farce درناها. شحال الوزن تاعو؟ C'est خصنا نشوف ساندرا. Voilà، viande، الله يبارك، petits pois aux boules de viande hachée. هذاك درتو كانيت، جا هايل، جا بنين. Même تحبوا les recettes تاع طياب تحبوا، والله غير avec plaisir نعطيكم la bonne recette، je vous donne غير les astuces. الله الله، هادو نديرهم 15 غرام يا اخي. دوك نوريكم 15 غرام شحال يجي ال boudin، 15، وانتوما tout dépend كل وحده كيفاه. هايلك هادي 15 غرام. ها ها شوفوا الله يبارك، هايلك هذا هو le boudin تاع حبه تشارك. دوك ولا تصبروا العشية ان شاء الله، مور الفطور، مور الاذان، مور الصلاة ان شاء الله، on va faire حبيبه تشارك معاكم، تشارك مسكر وتشارك العريان ان شاء الله بربي نديروهم. قلت لكم طلعوا برك وال signal هذا ان شاء الله ما يكونش، نديرو معاكم الحلوة تاع العيد. هذه 20 غرام، non. شوفوا بعد الميزان parce que يعطيني des fausses. هاي ليك، هم ليك، وشوفوا العقدة كي تكون مخدومة مليح والسكر هذاك داب. ها شوفوا الله يبارك، رانا نقصرو. يعطيك الصحة سيده نجاة، تعلبينا من. الله يسلمك حبيبتي، ربي يحفظكم. On a fait شربة فريك، جواز، petits pois واللحم الحلو. الله يبارك ان شاء الله. كونستانتين، vous restez la meilleure. الله يسلمك. راني درت اللحم الحلو ديالكم صحاب قسنطينه، جاني ما شاء الله. و bientôt ان شاء الله نديرو في قناة سميره، عندي la bonne recette، جاني واش نقول لكم روعه روعه روعه. تحبوا نعطيكم la recette هكذايا دقيقة تكتبوها؟ هايله. Chef, qu'est-ce que vous allez préparer comme plat de résistance؟ Voilà, justement, عندي le poulet، عندي قلت لك هذا رمضان ما كاينش بزاف الدجاج. Alors البارح شريتو، نقيتو، قطعتو. Donc والله غتشوفوا البنات حبوا حاجة هكذا، انا ما يحبوش طيب ابيض، يحبوه rôti، يحبوه محمر، يحبوه un plat في le four. Ce qui fait que عندي فلفل هذاك الحمر البارح درت لهم، donc je vais vous lancer واش درت البارح. Vous faites quoi؟ On a fait تشاراك، هذه c'est la farce، العقدة تاع تشاراك و la pâte تاع تشاراك هي تريح، هي هنا قدامي، دوك نجيبها. واش قلتوا لي؟ هاو البوكي تاعي، ما ننساهش، طاح لي هذا. دوك نكملو. هاي la farce، هاي la pâte، هاي ليك، هاي قدامي هنا، هاي la pâte تاع تشاراك. Ce soir ان شاء الله نستناك ان شاء الله. ايه bien sûr، يعطيك الصحه. بربي هكذا باش تشوفوا كيفاش نديرو يا اخي، باش تشوفوني كيفاش نديرو. ممكن وصفات الصابلي شابين مع رانيا، راح دير des sablés بزاف شابين. عطينا اللحم الحلو تاع قسنطينه، راهي جاية العينة من الجزائر، توحشتو. Bon، نعطيها لكم rapide يا اخي entre-temps، باش هكذا بعد وحده تخدم شغلها، ما نعطلكمش. تحبوا المقادير تاع اللحم الحلو وطاجين الجزائري في اسطنبول، هي ايمان، je la salue، ça fait 3 ans qu'on se connaît غير هكذا في الاخر. شوفوا، تعلموا تنقوا يديكم، parce que هاد اللوز c'est pas يدينا راهم propres. Les bonnes manières، تعلموا تخدموا هذا، ماشي نحط تحت العين رمي كامل هذا. هاي ليك les bonnes manières، نتعلموهم من مالينا، من واحد كبير، من واحد، mais n'empêche que هاي لك شوية تاع اللوز ما بحناش خساره، نزيدها. Alors واش كنا نهضروا؟ Vous pouvez me donner les ingrédients pour le تشاراك؟ هاي مكتوبة مولي ليلي، هاي مكتوبه، يعني دخلي معك le live تصيبيني، ما نحيت ما نحيش يا اخي. لوز ماشي محمص؟ لا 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 لا، في تشاراك ما ديريش محمص. عندي لوز اللي حنديرو في هاوليك، عندي لوز هذا راني حمصته من قبل، راني نوجد. هاوليك عندي هذا حمصته من قبل، هاوليك حطيته برد شوية في البالكون باش دوك نرحيه. هاي وتشموا الريحة وتشموا هذا. لا لا، هذا نخدم بها autre chose. هيا اكتبوا المقادير تاع اللحم الحلو باش بحاجة حلوة نخرجوا، كما قال لك نروحوا نطيبوا فطورنا. بسم الله. السلام عليكم اختي، ممكن وصفه ديال التشاراك المرمد او سر العقدة ديالو تاع الكاوكاو باش تبقى طريه؟ هاي لك، دوك درناها. Merci beaucoup، mon prénom c'est ورده. الله يبارك ورده، مرحبا بك مولي ليلي ورده. Bon، le live راهو قاعد، ما نحيناش. تصيبوا كامل كيفاش خدمتو كيفاه. نعطيكم وصفه اللحم الحلو اللي ان شاء الله تجربوه يجيكم، باش هكذا نروح نكمل حتى انا شغلي. خلي live العشية نروح للتراويح، خفت ما نلحقش. ان شاء الله نخلي ان شاء الله بربي، حتى انا عندي تراويح، عندي حتى انا نصلي. J'ai un problème avec la cuisson de تشاراك، dites-moi كيفاش نطيبو et combien de minutes يجيني. العشية تشوفي كلش، العشية بربي تبعي هاد la recette ولا غتنجحي فيها. برك نعطيكم المقادير تاع اللحم الحلو باش هذاك هو، حتى انا عندي طيابي، عندي شغلي. الله يسلمكم. عندنا تحكموا طنجره هذه مليحه، تجيب اللحم الغلمي، اللحم الغلمي تاع gigot، هذوك اللي بدا de bons morceaux، خودي زوج طرف ويجي بزاف بنين. تحكمي طنجره يا اخي، تحكمي تحطي فيها زوج ثلاث طرف تاع اللحم انت وما عندك. Promis quand on aura l'occasion de se voir cette année، ان شاء الله بربي، مرحبا بك ان شاء الله. على قداش ال live؟ والله ما نقدرش نقول لكم، مور خاصة مور الصلاه، مور ما نصلوا. انا parce que كي تكون هكذا شتا ما نقدرش بالك نروح للجامع، parce que نصلوا dans une terrasse ومع الشتا والريح تخافوا. قلت لك العقدة تاع الكاوكاو كيف كيف مع اللوز. شوفي العقدة تاع الكاوكاو، زعما ديري deux mesures تاع الكاوكاو، ديري une mesure تاع noix de coco مرحيه، parce que noix de coco الكاوكاو يطلق الزيت و noix de coco تشرب هذاك الزيت، فهمتيني؟ ديري زوج كيلات تاع كاوكاو مرحي moyen كيما درنا العقدة هذه، وزيدي كيله تاع noix de coco. La noix de coco رحيها مليح، هذه c'est une très très bonne astuce. زيدي كيله تاع سكر moins un doigt وطميها بالمزهر، ديري la vanille bien sûr، وزيدي ديري لها le zeste de citron، le zeste، parce que علاش؟ الكاوكاو شو عنده ديك الريحة تاعو، باش نقتلو شوية الريحة هذه هي، ويجيك ما شاء الله. Bon، داخل طنجره نديرو des morceaux تاع اللحم، الله الله، واحد زوج ثلاث طريفات هكذا تاع الغلمي. نحكمو حبه بصل. حبه بصل نرشقوا لها القرنفل، نرشقوا لها القرنفل vraiment، واحد نقولوا حتى ل10 حبات قرنفل، نرشقوا ديك حبه تاع البصل. نحط هذوك طريفات تاع اللحم، نزيد ندير الماء، نغطي هذاك اللحم وهذيك حبه بصل. هنا ما نقليش، ندير هذيك حبه parce que ديك حبه بصل راهي حبه تقعدي تقلي فيها. مع ندير الماء نغطي à niveau، ندير زوج مغارف تاع السكر، زوج مغارف تاع السكر برك، و parce que من بعد نعطي لكم علاش قلت زوج مغارف تاع السكر. ونزيد ندير شوية تاع الملح، un peu de sel. صدقوني يا انا اللحم الحلو العاصمي تاعنا نديروه، mais هذا الخطرة جربته وني ان شاء الله بربي نديرو في قناة سميرة وتشوفوه. قلنا ندير طريفه تاع اللحم، حبه بصل نرشق لها القرنفل، نرمي عود تاع القرفه ونرمي نجمه الارض، la badiane اللي هي نجمه الارض. ندير الماء à niveau، ندير مغرفه تاع السمن، ندير مغرفه تاع السمن، نخليها ويغلي حتى داك اللحم يبدا يدخلو طياب. يبدا يدخلو طياب، انايا واش ندير؟ نحكم de côté في الكسكاس، ندير العينة تاعي والمشماش والزبيب، نفورهم، كل حاجة نحطها de côté كيما تقدرنا. هادو تاع هنا نحط الزبيب، هنا المشماش، هنا العينه، نحطهم يفوروا حتى يدخلهم طياب. كي يدخلهم الطياب واللحم تاعي نشكو هكذا بالموس، نصيبو بلي ديال الزبدة ولا si قلت لكم. هنا ما نديروش العقده، نهضر لحم الحلو ما نديروش، لا لا ما نديروش، وتبقى طريه. ومن بعد واش نديرو؟ نحكم هذاك اللحم تاعي بدا يدخل له طياب، واش ندير؟ نحكم نصفي، نحي هذاك، bon نحي ديك حبه بصل. هذا واش عندي. نحكم هنا نكيل، واش نكيل؟ ندير زوج كيلات تاع، 2.5 كيلات تاع المرقه هذيك، 2.5 كيلات تاع المرقه بكيله تاع السكر. نعاود نرجعهم فوق الطنجره ونعاود نرجع هذاك اللحم. نحكم هذيك الزبيب ديالي نخليه يطيب. قلت لكم 2.5 كيلات تاع المرقه هذيك وكيله تاع السكر، نخليهم يطيبوا، هو يبدا يدير لي في الرغوه. انا هذيك العينة تاعي مفوره طيبه، كلش راهو طايب. انا واش عندي؟ هاد العقدة اللي درتها لكم دوك، هاد العقدة هذه واش برك à part هادي ندير لها شوية blanc تاع ولاد الدجاج. هادي كي نطمها بالمزهر وندير شوية تاع ال blanc، ندير des petites boules كيما هادوما، كيما هادوما. نحكم هذيك العينة ديالي وهداك المشماش، العينة نفلقها من تحت، نحي هذيك العظمة وندخل هكذا قيس شتو حبه تاع العظمة تاع التمر، نرشقها لداخل. كي نكمل كامل نستفهم في الطنجره، ويكون شوية المرقه بدات تتقلي، نحطهم كامل. هذاك اللحم الله الله نحطو de côté ونزيد نشبح بهذاك الزبيب. ولا حبيتو ديروا التفاح aussi، يعني التفاح لا لا ما تفوروش، رميوه كي تكون la sauce رمينا داك السكر وهذيك المرقه، نرمو هذاك التفاح parce que التفاح لازم يطيب. هادوك راهم مفورين، يعني برك هذيك العقدة تاع اللوز. واش نقول لكم؟ قسما بالله غير درتو في هاد رمضان، ils ont préféré هذا على تاعنا اللي بنديروه غير وجا بنين. و ça veut pas dire كي في هذيك البصله وفي هذاك الاخر. هذه وحده مقسمطينه وحده معنبه، عطاوني c'est la même recette وقال لك حللوني ديريها في قناة سميره. قلت لهم حتى نجربها ويذوقوها اصحاب الدار ويذوقها الضيف. كي جات ما شاء الله، يعني عطيتها لكم حتى نتوما جربوها وفي الميزان الحسنات. انا سمحوا لي نقول لكم العشية ان شاء الله نكمل معكم تشارك. شوفوني كي نديرو غير بعدا ولا الله غالب ما كان signal، ما قدرناش نحكموكم ولا اللي ما نقدرش ولا parce que علاش انا نعاودو في العيد كيفي ولا ما درتوش العشيه، parce que علاش انا ال signal هذا نخافو. يعني ان شاء الله نجي بكري من التراويح. قلت لكم هاي العقدة تاعي، الله الله تكون نوزنها، هاي شحال شابه هاي. قلت لكم sinon انا نعاودو في العيد بربي. انا واش نقول لكم يا وجوه الخير على هاد le bouquet، هاد الورده هادي، الله الله نقول لكم مع السلامة ونتلاقاو في ساعة هانيه يا ربي. نقول لكم صحة فطوركم. نفس الطريقة اللي نطيب بها، الله يسلمك توبه. هكذا نقول لكم بهاد le bouquet، نقول لكم تصبحوا، ماشي تصبحوا بخير، راحوا بسلامه وصحة فطوركم وربي يعاونكم ان شاء الله. بالكم كل ما نجي خارجه la recette de لحم الحلو. merci pour la recette chef. الله يسلمك، جربوها s'il vous plaît، وكي ديروها حطوها و partagez، وان شاء الله تعجبكم. عجبتكم الوصفة اليوم درت لكم تشارك بالعقده بكلش، و quand je vais le façonner تشوفوه معايا. نقول لكم صحة فطوركم وسلام.